بصفاته، يا بخت اللي في دله ماشي يشفع له في مماته. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة. من صلى صلاته وتهلى بصفاته، يا بخت اللي في دله ماشي يشفع له في مماته. يا إمامنا يا أمين، يا سند للمسلمين، يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله. تمت الرسالة تمام والحبيب مسك الختام، طول حياتي في صلاتي بدعي صلي وراه. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة. من صلى صلاته وتهلى بصفاته، يا بخت اللي في دله ماشي يشفع له في مماته. من أول يوم في عمري سمعت أبويا وأمي بيسلوا علي، اللهم صل عليه.